السلام عليكم الاخوان. سمعنا دريه صغيرة مسكينه طاحت في قادوس، جاية من المدرسة، في العمر ديالها 9 سنين. دابا شو قادوس اللي طاحت فيه مسكينه كيدير دابا قادوس. دابا دولة مقبله على كاس افريقيا وكاس العالم، وكيبنوا في التيرانات، خاسرين في العاقه صحيح على التيرانات، وما قدروش يغطيو قادوس، وما عرفوش يديروا البنية التحتية في الشوارع، لان نتوما عارفين باش كتصاب والدنيا كتعمر فيضانات وكل شيء. دابا الدراري، دابا اي واحد يبغي يدوز من الطريق راه غيطيح في قادوس الا ما كانش البنية التحتية وجروا هذاك الماء اللي كيكون، راه بنادم ما عرف. دابا شنو ذنب دابا ديك الدريه مسكينه عندها 9 سنين وفي هاد العواشر، واشنو صار الاهل ديالها مسكينه؟ كنتمناو من الله يلقاوها، ولا لقاوها الله يصبر الاهل ديالها. دابا راه حشومه، انت مقبل على كاس العالم وكاس افريقيا وما عرفتيش قادوس تغطيه. اش هاد البنية التحتية؟ دولة صاحبي، راه عيب وعار صاحبي، راه عيب وعار، حشومه. الله ياخذ الحق.